صد صد، القم. حلو حلو حلو، القم الثاني بسرعة. كرة كرة، ابي كرة ابي كرة ابي كرة كرة. لا هيرميها علي. صد صديت، القم. ايوه الحماس. يا هلا والله شباب، معكم بشاركيال وبشاركيكي، واليوم رح نلعب ونجرب مع بعض أكثر لعبة ممتعة بعام 2021 من وجهة نظري، واللي هي لعبة Knockout City. لعبة فكرتها بكل بساطة انك تمسك كرة وتسلخها بأقوى ما عندك على العدو عشان تقتله. ايه هي فكرة اللعبة بكل بساطة، فريق ضد فريق، بتلاقوا كرات موجودة على الأرض، كل عليك تسويه انك تاخذ هالكرة وتسلخها على العدو. هاي الفكرة بشكل مختصر، بس اللعبة أعمق من كذا بكثير، وما في داعي أشرح لكم عن اللعبة أكثر لأنه فينك حاليا تروح وتحملها وتلعبها بشكل مجاني. اللعبة موجودة ببلاش لنهاية الشهر، فينك تحملها وتلعبها بشكل كامل، موجودة على ال PlayStation، Xbox وال PC. وحجم اللعبة صغير يلي هو 15 جيجا، فحتى لو نتك سيء رح تلحق انك تحملها وتلعبها. ورابط التحميل والتجربة المجانية موجود اسفل الفيديو. فيلا خلينا نروح نلعبها مع بعض. okay شباب، قبل لا نبدا ال game خلني اعدل شوي على skin شخصيتي، اعدل وجهه وشعره وكذا، ابي يطلع مزة. فاول شيء الملابس، الملابس اظن ايوه هي افضل الملابس على ما اظن، yep شكلها رهيب الصراحة. بعدين على الجسم لا لا خليه خليه رجال. بعدين على الوجه، على لا لا خلينا نشوف في ابشع، اقصد احلى منه. ايوه هذا افضل وجه، هذا افضل وجه. طيب على الشعر في اصلع، في اصلع، ايوه طلع طلع شكله كشخه. خليه مع نظاره، مع نظاره. القفاز خلي خلي القفاز ناري خلاص. فا ايه انا برايي يعني ما تقدر تسوي شخصيه افضل من هالشكل. خلينا نبدا ال game. okay مدينة البرجر او اسم ال map Galaxy Burger. okay okay، وراح يكون في قنابل متفجرة بال map. الله الله طلعوا شكل شخصيتي، امزز واحد منهم. اوه هدول ليش كثير كذا كشخة؟ هدول فريق العدو. يلا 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 نحن نستطيع. ابي كرة ابي كرة، هذا من وين طلع كرة من؟ لا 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 اعداء في كل مكان. في كرة في كرة في كرة في كرة، تعالوا تعالوا القم، خذ بوكس يا كلب برا ال map. okay لازم كل شوي اعمل dash كذا عشان لا حد يصيدني بالهواء. كفو عليك والله كان بيشيلني خويي انقذني. القم القم، لا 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 القم، ايوه. okay اول قتله، اول قتله لي في ال game. ال map تصميمه جدا رهيب. القم، لا لا كرتي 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 كرتي، هات الكرة كرة يا خوي. القم، لا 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 لا، صديتها صديتها. okay القم القم، لا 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 لا، حلو والله نازلين دعس. كم النتيجة؟ 5-0 النا، 5-0 النا. القم والله اللي ضدنا noobs، منوب منوب. القم والكرة كرة، لا لا جيب جيب الكرة جيب الكرة، هات الكرة يا خوي، هات الكرة. ضربة ثانية، ضربة القاضية، لا ضربة القاضية، خذ، ايوه والله منوب اللي ضدنا. الكرة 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 الكرة، انتحر الحمار. okay حسبوا لي اياها قتلة، مع اني انا ما لمسته. بصب، ايوه والله كفو خويي، اسلخها اسلخها. 10-0، 10-0. okay هذا ال round الاول، بس انا الاول على فريقي، حتى واحد منهم طلع لانهم تبهدلوا. ال round الثاني اظن يعني خلاص فايزين فايزين. جيب الكرة اسلخ، ايوه والله حرام اعطيته هيك من ورا، بيكون صار معاه انكسار بالجمجمة ولا شيء. القم القم، ايوه يا شيخ والله نازل سلخ يا شباب. تعال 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 القم بس. 9-3، والله زعلت عليهم هذول ابدا تبهدلوا، شكلهم اول game لهم باللعبة. انا هذا اول game الي، لا بس انا لعبت البيتا اللي كانت من فترة، فيعني يدي ماخذة على اللعبة وفزنا. بكل صراحة ال game ما ينحسب، اللي ضدنا جدا جدا منوب. فخلنا نشوف ال game الثاني، ان شاء الله ال game الثاني يكون فيه منافسة. طيب ان شاء الله يكون مستواهم اعلى بشوي. عادة الشخص يدعي يكون اللي الفريق الثاني منوب، انا حاليا العكس، من كثر ما اللي حاسس حالي محترف باللعبة، ابي اللي ضدي يكونوا لاعبين. يلا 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 يلا. كرة كرة كرة، نحتاج كرة، نحتاج كرة، نحتاج كرة. لا لا okay، لا اللي ضدنا واضح انهم لاعبين. لا لما تشوفوا شاشتي حمراء او حواف شاشتي حمراء يعني واحد مقيم علي. القم كرة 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 كرة، جيب كرة، جيب كرة، القم كرة ثانية، القم بوب. حبسني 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 حبسني. ايوه مسكني خويي، ارميني عليهم يا وحش. حلو طلعت من الحبس. القم القم بس اول قتلة. لا بس والله اللي ضدنا لاعبين، اللي ضدنا لاعبين، هم جايبين 2 ونحن 1. حلو حلو، في منافسة في منافسة. القم ايوه. انا فريقنا قاتل 2 وانا جايب الاثنين كلهم. لا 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 لا، ضربة بموت، ضربة بموت، ضربة بموت. okay okay، لا في مستوى، في مستوى. حلو حلو. فريقي تعبان، فايزين علينا 7-4. هات الكرة، القم. انا قاعد اجيب لي قتلات كلها على فكرة، انا قاعد اجيب لي قتلات كلها لفريقي. نحن قاتلين 5، انا جايب 3. خسرنا طبعا، فريق تعبان. طيب ان شاء الله فريقي هي هي قاعد يضربوني كمان. كل زق انا جبت نص القتلات وقاعد يحطها علي. ها ها، هاي القتلة، اول قتلة. لا لا لا، okay سلختها بوكس قبل يسلخ فيني الكرة. كرة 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 كرة. حلو حلو حلو، اللي ضدي احول. حلو حلو، تعال تعال، القم بسرعة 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 بسرعة، القم القم. ايوه اول قتلة. حلو القم، جيب الكرة، جيب الكرة مرة ثانية، هات الكرة. وين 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 وين؟ القم بس. هاي قتلتين انا جايبهم. حلو حلو، اللي بعده اللي بعده اللي بعده اللي بعده اللي بعده. صديتها، هو ما صدها، لا تصد الثانية. ايوه ايوه، القم بس. لا لا لا، حبسوني حبسوني يا شباب. okay okay okay، لسه لسه عندي اصد صد صد صد، صديت، القم. لا يا اخي، 2 التموا علي ولا 1، والله كنت قدرت له. عندنا واحد واقف والثاني حمار. حلو. 3 علي، 3 علي. اشرد يا بشار، اشرد اشرد. ايوه حلو، رحت للجهة الثانية من ال map. تفوقنا نحن. حلو، طلع كلهم مجتمعين على خوينا. خليني اهرب. لازم انا وخوينا نسوي تحالف، لازم نسوي تحالف، ما يمشي الوضع كذا. كلهم وراي، كلهم وراي. ايوه اضرب، هات الكرة، القم يا كلب. تعال تعال، القم يا كلب. وين الكرة؟ في كرة كانت وراي، هاي الكرة، القم. ايوه حلو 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 حلو، والله لو فزت هال round هيكون ابداع والله. القم. حلو حلو، خوي ذبحه بس. حلو حلو، اهم شيء 7-4، نحن 2 وهم 3 وعم ندعستهم. كفو. لا اسف اني سبيتك من شوي. صد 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 صد، القم. هات الكرة، هات الكرة بسرعة بسرعة، كرة. القم يا هرب هرب على اخر الثانية، هرب. اوب، القم القم، هات الكرة، القم يا كلب، القم. صد صد، القم. حلو حلو حلو، القم الثاني بسرعة. كرة كرة، ابي كرة ابي كرة ابي كرة كرة. لا هيرميها علي. صد صديت، القم. ايوه الحماس. نحن blue team، نحن blue team، ما ادري والله. القم. لعن ام الحماس والله، game اسطوري. يلا يلا، 1-1-1، لازم نفوز اخر round. يلا يا مهتك، اسف اني قلت لك YouTuber، كاتب يوتيوب. okay لو قاعد تشوفني انا اسف اني سبيتك، بس يلا يا وحش يلا. القم، مسكتها، القم، مسكتها، صدها هو، حرام جابها فيني اخر شيء. صد، القم. يلا يا مهتك اشتغل معاي. حلو، كفو كفو يا خوي. لا لا لا، صد، حرام سلخها فيني. القم يا القم، هات كرة هات كرة. لا لا لا، صد. 3 علي والله لو اني ايش. القم. هات الكرة، هات الكرة بسرعة بسرعة. القم مرة ثانية. ايوه يلا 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 نحن يلا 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 8 8. والله لو فزنا يا محتك لاعطيك بوسة. تعال يلا يلا مع بعض يا وحش، مع بعض. ابي اهرب، ابي اهرب، ابي اهرب. صد صد، حرام. هذا اللي بالنص اللي معانا ليش حاطينه واقف؟ بس لا لا هذا محتك والله، سوى شغل سوى شغل. فإيه يا شباب، هالفيديو لليوم، اتمنى يكون عجبكم. اتمنى بنهاية الفيديو لا تنسوا تعطوا الفيديو زر ال like، وشاركونا بالتعليقات شو ارائكم عن اللعبة. صراحة جدا مستمتع فيها، وحاب اذكركم انه اللعبة مجانية لنهاية الشهر، فينك تحملها وتلعبها بشكل كامل، ف check ال link الموجود بالوصف. وبس كان معكم شاركيال وشركة كيش، تكون فيديوهات ثانية ان شاء الله. مع السلامة.